رح احكي لكم يلي صار، هاد كل شي باختصار. قهرمان بالساحة وفيها ولع نار، قهرمان بالساحة يعني انت مالك مكان. اسأل يلي قبلك شو اللي صار باللي تحدى قهرمان. الديب اللي بايدي نتف ريشك نتف، مو شغلتك البوبجي انت شغلك تنعلف. السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد مثل ما عودناكم على طول، كل يوم يكون في فيديوهات. بعتذر منكم لانه عم بتاخر تنزيل الفيديوهات، بس والله ظروف الشغل ما عم تساعدني، لانه عندي شغل، ضغط الشغل والمدرسه، فبعتذر منكم على هذا الشيء. بس ان شاء الله يعجبكم فيديو اليوم. فيديو اليوم solo squad، على طلب كذا متابع عندي طلب مني انزل solo squad. فيديو اليوم على solo squad، وفيه مواجهات وفيه كيلات حلوه. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. اذا كنت اول مره عم تتابعني لا تنسى تشترك بالقناه وتفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهاتنا الجديده وكل فيديوهاتنا السابقه. اتمنى لكم مشاهده ممتعه، ولا تنسوا توصلوا لنا هذا الفيديو 700 like، وشكرا لكم، بعرفكم كفو قدها وبتوصلوا لنا اياه، وشكرا للمتابعه، واتمنى لكم مشاهده ممتعه، والسلام عليكم. سمعتك شلت shotgun، سمعتك. مالك ناوي تنزل؟ تعال تعال. يلا علوبي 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 انت وياه، يلا حبايبي. الجبل. بعرف في واحد هون عم يضرب. ليش عم بتعلقي هيك؟ ليش؟ تعال علوبي علوبي علوبي، ما تقعد مرة تانية وتعمل لي حالك شنو اسمه رامبو زمانك. يعمل لي كمين، مو انه شو اطلع من المطار تجيبني. كفو منك والله، ما في منك، انت وحش. نعم كلها ضرب وما صبتك ولا وحدة. راح. لا لا علوبي علوبي علوبي. نطلع لفوق. ليش التعليق كله ليش؟ كان بدك تكمبر انت تاني كمان؟ ما بدك تكمبر انت الثاني كمان؟ يلا على اللوبي يلا. لكم ساعتين وعم تروحوا تيجوا هون. ها يا حبي شنو تسوي يعني؟ حبيبي والله انا هون مو هنيك. اتراك يلا.